السلام عليكم متابعينا الكرام، مرحبا بكم مرة أخرى في برنامج الدب. اش خبار قردوش؟ الحمد لله بخير، شكرا لك على الاستضافه. قال لي يا قردوش، واش تاثرت العلاقة ديالك مع السبع باللي عرف عسيله صاحبك؟ لا، علاقة ديالي زوينة مع كلشي. واش السبع عزيز عليك؟ اه، عزيز عليا بزاف، جيت كنلقاه في جنبي في اي وقت. نعم. واش قردوش او باقي الحيوانات كتحس بامان مع السبع؟ شوف، جميع الحيوانات كتحس بامان مع السبع حيت هو ملك الغابه. يعني عسيله غير طلقها علينا؟ لا، عسيله عنده دور كبير في الغابة حيت كيتغلب على الحيوانات السامه. واش قردوش عنده شي فكرة علاش عسيله رجع المريكان؟ خاف حيت حيوانات داروا عليه انقلاب. اوه، رجع البلاصة فين كان. قردوش، واش مازال كتفكر ترجع لمراكش؟ الصراحة ما سخيتش، لكن ان شاء الله غنرجع في اقرب وقت. عجباتك مريكان قردوش؟ اش غنقول لك، مريكان هي حلم لكاع الناس او هي دولة ولافه فيها كل الاشياء زوينه. بصح. عندك الصح خويا قردوش، وداك الشيء علاش كيتطلق عليها بلاد العم سام. شكرا لك قردوش حيت حضرتي معنا البرنامج. مرحبا خويا في اي وقت. مشاهدينا الكرام، الى اللقاء.